السلام عليكم، أنا مروان سعداوي، والنهاردة هنعمل مكرونة بكرات اللحم أو سباجيتي and meatballs. من غير ما أطول عليكم يلا نبدأ. أول حاجة هنبدأ ب100 جرام أو 10 شرايح من اللانشون أو المورتاديلا، وهنفرمهم ناعم جدا. هنحطهم في طبق كبير وهنزود عليهم 500 جرام أو نص كيلو من اللحمة المفرومة. هنزود عليهم نص كوباية أو 50 جرام من البقسماط الناعم، معلقة شاي من الفلفل الأسود، معلقة ونص من الملح، وهنزود عليهم بيضة، و3 فصوص توم مفروم ناعم، وهنقلب المكونات مع بعض كويس. هنشكلهم على شكل كور وهنقسمهم من 10 ل20 كورة حسب الرغبة. في حلة كبيرة هنحط زيت يغطي القعر، وأول ما الزيت يسخن هنحط الكور وهنسيبها 3 دقايق على كل جهة. هنقلل درجة الحرارة وهنشيل الكور من على النار. هنزود 4 فصوص توم مفروم ناعم، وهنقلبه لحد ما يبقى لونه ذهبي. هنضيف عصير 3 طماطمات زائد معلقة كبيرة من صلصة الطماطم، وهنقلبهم كويس. هنزود معلقة شاي من الفلفل الأسود، معلقة شاي من الشطة، ومعلقة ونص من الملح. وهنزود عليهم معلقة سكر، وهنقلبهم كويس ونسيبهم يغلوا. أول ما يغلي هنحط الكور ونوطي درجة الحرارة وهنسيبهم 5 دقايق. هنغطي الحلة وهنشيلهم من على النار. في حلة تانية مليانة مية هنزود رشة كبيرة من الملح وهنسيب المية تغلي. هنزود 500 جرام من المكرونة السباجيتي. هنقلبهم كويس وهنسيبهم من 6 ل8 دقايق. هنشيل المكرونة من النار، وممكن نصفيها أو ممكن نزودها للصلصة بالشكل ده. هنقلبهم مع بعض كويس وبالهنا والشفا.